السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد وصفه جديده في شهوات السباعي. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. تحضرت اليوم حريشات تاع الشعير، سميده الشعير او البلبوله، كاين اللي كيقول لها البلبوله، كاين اللي كيقول لها سميده الشعير، اللي متوفره عندنا. تتباع في المطاحين وكتباع في الحوانت اللي كيبيعوا الطحاين والسميد. طريقه باش غادي نحضرهم مختصره، طريقه مبسطه، مكونات اللي فيهم زوينين رائعين، ما فيهمش الخميره، كيجيو رطبين، كيجيو على هذا الشكل هكا. نحتاجو ناكلوهم في هذا الشهر الكريم. الشعير زوين مفيد، والمكونات اللي غادي ندير فيه مفيدين. تابعوا معايا ان شاء الله المقادير وطريقه التحضير، وما تنسونيش بلي لايك، واللي عاد اكتشف القناه يدير معايا اشتراك وفعل الجرس باش يوصلوا الجديد ان شاء الله. دابا غادي ندوزو للمقادير. المقادير اللي عندي هنايا: شيشه الشعير، كاين اللي تيقول لها شيشه الشعير، كاين اللي تيقول لها البلبوله. هاد القياس شويه كتكون غليظه. عندي هنايا 3 ديال الكيسان، جوج هما خويتهم، وهذا الثالث كيسان د العنبه باش كنعبروا. 3 ديال الكيسان. هذا الشكل ديالها كيفاش داير هاد البلبوله. الملحه، حسب الذوق، ديروها شي كثيره غير شويه. حرك فيها هاد الملحه. هاد الحريشات ديال سميده الشعيره او البلبوله راه كيجيو رائعين كما كيقولوا، ماكله ودواء، زوينين ناكلوهم في رمضان. الشعير مفيد بزاف. دابا غادي نخوي فيها الماء طاب حتى طاب، ماشي غير سخون، طايب. نخوي فيها الماء. دابا غادي نخليها ترقد في هذا الماء الطايب باش كترطب وكتجي زوينه. دابا غادي نخليها واحد نص ساعه. هو ترطب مده نص ساعه كما قلت لكم. زيد فيه شويه تاع الزيت، زيت البلديه، زيت الزيتون. مع هي كتواسى مع الشعير. حتى ملي كنعجنوه غير هكاك خبز، كنبغيو نغمسو بخبز الشعير مع الزيت البلديه، هي كتجي معاه مزيان. درت فيه 2 معالق كبار، 2 معالق صغار ديال الكمون حبوب منقي. هادو راه عابراهم انا، راه 2 معالق، 2 معالق صغار، معالق صغار. غادي نزيد فيه هاد الطحين ديال الشعير، غادي نزيدو فيها، حيت هاد الطحين ديال الشعير هو اللي غادي يجمعها ويجيونا الحريشات زوينين. فغادي نخلطها مزيان. كيجيو هاد الحرشات رائعين، وكيجيو المذاق ديالهم زوين، وكناكلوا شي حاجه اللي زوينه ومفيده. كما قلت لكم راه كيقولوا الناس الاولين ماكله ودواء، المذاق فيه زوين، وكناكلوا شي حاجه اللي صحيه. دابا غادي نخلطو مزيان. غادي نزيدو واحد المعلقه ديال الزيت، جاتني بحال قليله. غادي نزيد نخلط مزيان. نزيد شويه ديال الماء، نبقى هكا مستمره حتى يتخلط مزيان. دابا غادي ندير يدي باش نعرف القياس ديال الماء، واش نزيد ولا ما نزيدش الماء. قيله صافي ما غاديش نزيد الماء، ستكون على هذا القياس هاك. دابا غادي ندهن المقله باش نديرو الحرشه.
هي فاش غادي نديرهم، حيت هي ثقيله. غادي نديرهمش في الفران، غادي نديرهم غير في المقله. دابا غادي ندهنها بهذا الزيت، نزيد فيها شويه من هاد السميده الرقيقه د الشعير اللي زدت هنايا، نزيد فيها شويه في هاد البلبوله الغليظه باش غادي نقرص. صافي دابا غادي نبقى نشكلها كويرات. نبقى ندير عليها هاد البلبوله على وجهها وعلى نلويها فيها مزيان. غادي نصاوبها بهذا القالب ديالها ديال الحرشه. نعاود نشكل واحده اخرى. تيجيو هاد الحريشات زوينين ديال الشعير مع هاد المذاق ديال الزيت البلديه والكمون. الكمون راه هاد الوصفات قديمه، كانوا والدينا وجدودنا كيديروها مع الخبز. ملي كيعجنوا الخبز الشعير كيرموا فيه الكمون. ما دابا في هاد الوقت راه ولاو بزاف ديال تيدار فيه الزيتون، تيدار فيه الزعتر، كيدار فيه. ما هاد الكمون راه قديم ماشي دابا، ماشي في هاد الوصفات ديال دابا. صراحه كيتواتى معاه، كيجي زوين. كنبقى نقدها هكا حتى نكمل. كنحاولوا نديروهم مقادين باش في الطياب ما يجيونا مقادين في الطياب. اما الا كانت وحده رقيقه وحده غليظه ما تيجيوش مقادين في الطياب، باش ما نتعذبوش معاهم في الطياب. هكا كنبقى نقاد بها حتى كنكملهم. صافي دابا انا شكلت هاد راني شكلت هادو اللي هزات ليا المقله، تنعاود نكمل الاخرين. صافي دابا انا غادي نشعل عليهم يطيبوا. غادي نبقى ندور فيهم اللي بداو كيحسوا في الطياب. نبقى نرد ليه هاد الجهه رجعوا لهاد الجهه باش ندورهم يجي فيهم الطياب مقاد. نخلي شويه العافيه مجهده عليهم باش ما يبسوش. الشعير شويه كيهز الطياب، ماشي بحال السميده ديال الزرع. كنخليوهم حتى يطيبوا عاد كنقلبوهم باش ما نبقاوش نكثروا عليهم القليب. دابا قربوا يطيبوا كنقلبهم هكايا. صافي هما الحريشات هادو دابا وجدوا صافي، بقى لهم غير يتبلعوا. دابا هادو طابوا. هما الحريشات ديالنا وجدوا، راه كيجيو زوينين وكما كتشوفوا الطيب فيهم مقاد. وكنتمنىكم تجربوهم، راه كيجيو لذاذ وكيجيو حتى هشاش. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، والى فيديو مقبل ان شاء الله وبالصحه والراحه.